السلام عليكم وصحة عيدكم، كل عام وانتم بألف مليون خير، ان شاء الله ينعاد علينا وعليكم بالصحة والهنا والستر، ويتقبل منا ومنكم الصيام القيام وصالح الأعمال، ويتقبل دعائكم ودعائنا. ان شاء الله كامل الأدعية اللي دعيتوها كبيرة صغيرة، ان شاء الله كامل ربي يحقق لكم واش راكم متمنيين ويرزقكم كل خير. وأمنيتي والله في هذا العيد يكون ربي يدخل الفرحة لكل دار، بالرغم من أنه هذه الأمنية يعني عارفة بلي مستحيلة، بصح واش ندير، هذه هي وتبقى هذه هي الأمنية تاعي تاع كل عام. والله كي نصبحوا هكا في دارنا ملمومين هكا مجمولين، والله غير نتفكر نقول ايه كاين بزاف اللي فقدوا من الاهل تاعهم، و déjà كاين بزاف اللي نعرفهم بلا هذوك الرسائل اللي هكا شفتهم اليوم، والله غير قلبي ضرني ما نكذبش. كاين اللي عيدوا في السبيطارات، كاين اللي فقدت الزوج تاعها. واش نقولوا، ان شاء الله ربي يصبركم كامل ويعوضكم بالخير، وان شاء الله ربي يهني كل واحد وحده فيكم، ان شاء الله ربي يفرحكم. هذا واش نقول. المهم جيتكم بفيديو هكا اليوم خفيف، نشارك فيه هكا، نشارك معاكم واش درت في العيد، وراح نشارك معاكم تاني هكا وصفه خفيفة تاع عصبان اللي انا نبغيه بزاف وما كنتش ناكلها ما قبل. المهم وليت غير كيما هكا وليت ناكله، والوصفه ديتها من عند اختي. المهم صبحنا صباح العيد لهنا انا واختي لهنا نشربوا في لاتاي كيما تعرفوا، انا غير تاع اتاي. ما قعدناش في الطابله كامل في رحبه، كل واحد قيساش ناض. شربت لاتاي انا وياها، ومن بعد بدينا في التشواط كيما راكم تشوفوا. راني ساجيه ياك اني شوطت مليح، قولوا لي بلي شوطتيها مليح، راكم عارفين نبغي لي يشكرني. كيما راكم تشوفوها ما طردقت ولا والو، قعدت غير نقلب فيها مليح، ديت وقت بزاف بصح شوطتو غاي. وانا كنت منا نشوط وماما مر غادي كي راني ما صورتش بزاف، والله ما صورت بزاف. وماما مر غادي كي كانت مع الدواره، وكانت حاجة الاولى اللي تبدا بها هي الريه. لهنايا هذه صورتها قبل ما نبدا عند ربي انا التشواط. وراكم عارفين كيما كل العائلات الجزائرية واش نديرو واش ما نديروش. ها قعدنا في رحبه على الطابله، فطرنا الحمد لله، ان شاء الله ربي يدومها نعمه علينا وعليكم. انا ما نشوفهاش طابله بسيطة، راني عارفه بلي كاين طوابل خير من هادو، بصح الحمد لله كيما قلت لكم غير هذيك اللمة الدنيا وما فيها. شوفوا لهنا اختي عجنه الخبز، الله الله، فطرنا تما بخبز تاع الدار، شوية تاع les frites، والحمد لله كيما قلت لكم ان شاء الله ربي يدومها نعمه. من بعد مع الحشيه راكم عارفين نهار العيد ما نقعدوش كامل لهنا. نهار العيد وليت غير انا و jus الفاكهة اللي كانت كاينه كاع طحناها ودرناها jus بارد. المهم نروح لكم للوصفه اللي جيتكم بها اليوم. نقولوا بسم الله وصلوا على رسول الله، اليوم كاع ما صليناش على الرسول عليه افضل الصلاة والسلام. لهنا جبت الدواره، لان الدواره شافيها فيها الكرشه، فيها الريه، فيها غير شوية تاع مصاري، ماشي حاجة كبيرة. المهم راكم تعرفوا كامل الدواره شي يجي فيها. لهنا انا قلت لكم كثرت الريه بزاف والكرشه، انا هادو زوج اللي نبغيهم. خليت هذاك هكا على نار هادية حتى تطلق الماء كيما راكم تشوفوا لهنا، خليتها تتقلى ومن بعد طلقت الماء. شادرت رحت صفيتها، هذاك الماء شغل صفوه كيما نطيبوا الدواره normal، غادي نصفيه ونعاود نجيبها لهنايا. بعد ما صفيتها شرايحه ندير لهنايا، ما ندير لها لا les épices، ما ندير لها ملح، ما ندير لها والو، رايحة نمرق، رايحة نطيب الدواره هكا وحدها. دوك تشوفوا معايا parce que كاين طرق بزاف، وانا هذه هي الطريقة اللي تعجبني. هذا العصبان اختي تعلماته وانا تعلمتها عليها. شا رايحة ندير، رايحة نبلع عليه كيكوطه ونطيبه. لهنا بعد ما طاب لي كيما راكم تشوفوا، طيب بلعت عليه كيكوطه واحد 15 دقيقة، طيبتها مليح. من بعدها رايحة نطحنه، لهنا راح نقطرها مليح ونطحنه. هذه الطريقة راهي طريقه بزاف بنينه. تعرفوا العصبان راه مشهور في الغرب الجزائري. حنا صراحة كنا نديرو هكا دواره نقلو معاها بطاطا، كيما نقولوا دواره سرودي هكا، والله ماني عاقلة كيفاه نقولوها. المهم ماشي انا اللي كنت نطيبها، سرودان، لا سرودان ماشي هذا هو. المهم قولوا لي لهنا تحت اللي يعرف يقول لي، انا والله ما نعرف الدواره كيفاه يقولوها. المهم هكا مرقه تغميس كيما نقولوا، دواره تغميس. وهذا الماء اللي بقى مانيش رايحة كامل نحتاجه، صاي نقيسها على جهة. ولهنا رايحة نطحنها مليح. ماشي حطول يا ربي واحد 4 دقائق. المهم روبو اللي يكون يطحن لكم اللحم، اللي يطحن اللحم رايح يطحن لكم الدوار. شوفوا لهنايا رقبت عليها، ومن بعد عاود قلت لها نزيد شوية كاش ما تكون هكا كاش شحمه ولا تماك، قلت نعاود نشوف لهنا. صاي بعد ما تاكدت باللي نطحن مليح، راح نفرغو ونخليه ولا direct من بعد فرغوه في المقله. مانيش عارفه لهنا وقيلا من العيا رحت فرغته في الطبسي، رحت خصت الطبسي وصاي زدت على روحي الماعين. المهم لهنايا فرغته خليته، ومن بعد باش رايحة ندير، رايحة نجيب حبه تاع بصل. هي normalement انا نجيب البصل هو الاول ونطحنه، من بعد نطحن في الروبو هذا واحد كشو نخدم به. انا لهنايا مانيش عارفه كيما قلت لكم العيا، هيا رحت طحنت الدواره هي الاولى. هي لا هي نتوما ديروا البصل هو الاول ومن بعد الدوار. شوفوا لهنا حتى جبت هذا الزاوج، ومن بعد نروح نغسلهم وصاي. لهنايا درت شوية تاع بصل قليته مع شوية تاع زيت، مانيش راح نخليه يتكاراميليزا، لا لهنا راح نخليه غير هكا يتقلى شوية، ومن بعدين نجيب معاه هذيك الدوار. واش رايحة ندير، رايحة نقليهم هكا في رحبه، نقليهم مليح. لهنا لازم شوفي هي راهي طايبه، وهي الدواره راهي طايبه، بصح كي تتقلى تطلق بنا شابه. راح نزيد لها شوية تاع توم وشوية تاع قزبر. لهنا القزبر والثوم نتوما تتحكموا زعما شعر في ال quantité، الكمية تاعها نتوما تتحكموا فيها. déjà غير ريحه تاع القزبر هكا الله الله رايحة تعطر لكم الماكلة تاعكم. هنا جبت مغرف كبيرة تاع tomate concentrée وقليت مليح كيما راكم تشوفوا. كثرت عليكم غير كيما راكم تشوفوا، راني عارفه بلي كامل راكم تشوفوا. لهنايا درت مغرفه تاع مغرفه ماشي معمره تاع ملح، شوية تاع حرور، انا نكثر الحرور. لهنايا شوية تاع كركب، انا الحرور راكم تعرفوني راكم والفتوا بيا. شوية تاع فلفله حمراء راكم تشوفوا. صاي هنا التليفون déchargé لي وما شتوش، والله ما انتبهت له، باه نحطه في la charge ما انتبهتلوش. المهم لهنا عندي شوية تاني تاع راس الحانوت و les épices كي تكونوا ديروا فيهم هكا حركوا باه ما يلصقوا لكمش. ولا هنا عندي شوية تاع حار، لهنا العصبة لازم يجي حار. وفي الاخير عندي لهنا طوماطيش، حبه هكا كبيرة تاع طوماطيش ولا زوج حبات يكونوا متوسطين، نخليهم هكا يتكتكو هكا مليح. ومن بعد شا ندير، رايحة نزيد غير شوية تاع ما كيما راكم تشوفوا، ونخلي هذا العصبان تاعي نخليه هكا ماشي يطيب، لا نخليه شغل هكا يعقد كيما راكم تشوفوا. شوفوا كيفاه ولا. كاين بزاف اللي يديروه في ال plat هكا، يديروا plat كبير، لا غير هكا بزاف. ومن بعد نروح نقدمه، شوفوا يجي واحد البنه روعه. انا نهار الاول كنا ناكلو قلت لكم غير هذيك الدواره هكا تغميس، من نهار اللي شفت اختي دير كيما هكا ايا صاي وليت نقولها ديري لنا. هذه الخطرة قالت لي تكلي على روحك وديريها وحدك، ها تعلمتها وقلت نبارطاجيها معاكم. واحد البنه لهنا دي الطبسيه هكا نجري ورايحه غبا نكمل لكم التصوير كيما راكم تشوفوا. واحد البنه لهنايا وهذيك الحرورية. هذا الطبسي كملته وحدي لان بديت قدامكم بعد حشمت، من بعد ما تشوفونيش كيفاه وليت ناكل. الحار راكم عارفين الحار يوكل عالم. هذا النهار الاول تاع العيد، نهار الزواج تاع العيد كيما تعرفوا باين تاني شوينه. هادو اليامات غير تاع اللحم، صاي نهار الاول ملفوف، نهار الزواج شوينه شوية تاع اللحم، ومنه ما نزيدوش ناكلوا اللحم، صاي نحبسوا. اني عارفه بلي كامل كيما هكاك شغل كي تاكلوا اللحم نهار الاول ولا نهار الزواج صاي ما تحملوهش. والدراري شوفوا لهنا مقلشينا، هما شراو الدرا وهما اللي دسوه، ومن بعد قال لك هيا حنا تاني رايحين نشوو لكم شواولنا الهضرات الفتله. انا غير الفيديو يبدا يطوال صاي نبدا نتعقن. لهنايا ماما راهي قاعدة تعجن، دارت لنا هكا شوية تاع كعك. الله الله راكم عارفين الكعك تاع ماما كيفاه يجي. شوفوا الحبة كيفاه تجي كبيرة ماشي كيما حبتي، ودير هكا الحبة هي سمينه، تقول لك انا نبغي حبه تاعي تجي ملحمة كيما تقول هي. المهم هذا هو العيد وكيف فوتناه في ذا الحمان. انا كنت نحوس غير على حاجة باردة، شوفوا حتى ال glaçon درته كيما الدراري. المهم وصلنا هكا نهاية الفيديو. واش نقول لكم، نقول لكم عقوبه كل عام ان شاء الله، وكل عام وانتم بالف مليون خير. وان شاء الله ربي يحفظكم كامل ويكملكم كامل واش متمنين. سلام.